السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو النهارده هنشرح تصميم لوجيك ليفل كونفرتر. هنستخدمه ليه؟ معانا عندنا حساسات وشاشة بتشتغل على 5 فولت، والمديول الاي اس بي 32 بيشتغل معانا على 3.3 فولت. عشان نقدر نرسل ونستقبل ما بينهم بنستخدم لوجيك ليفل كونفرتر. عشان نقدر نستقبل اشارات بين 5 فولت وال 3.3 فولت والعكس. مثال النهارده هنعمل توصيل بين شاشة LCD والار تي سي ومديول الاي اس بي 32 ببروتوكول الاي تو سي. هنصمم معانا الدايرة. بتتكون الدايرة معانا من ترانزستور موسفيت بي اس اس 138 و2 مقاومة 10 كيلو. هنحتاج تجريب عملي معانا على المديول. هو المديول بيتباع جاهز اسمه لوجيك ليفل كونفرتر، فيه نفس المكونات بنفس التوصيل، بس احنا طبعا عايزين نشتغل على المكونات نفسها علشان نوفر ثمن المديول. ملحوظة: اذا مش متوفر عندك الترانزستور بتجيب المديول عادي وبتركبه في مشروعك عن طريق بين هيدر في الكارتة بتاعتك وتوصله وبيشتغل معاك مفيش مشاكل. الفيديو دوت برعاية GLC PCB. أول حاجة عندنا هنا عشان تعمل اوردر تبدأ تسجل عندك بالإيميل بتاعك، تعمل ساين ان. طبعا أنا مسجل قبل كده. وبعد كده بتعمل اوردر ناو، ترفع ملف الجربر بتاعك من على جهازك، تختار ملف الجربر بتاعك، وبعد كده بتعمل سيف تو كارد. وبعد كده بتعمل تشيك اوت. بعد كده بتكتب العنوان بتاعك والتفاصيل بتاع اسمك عشان يجيلك لغاية باب البيت عندك. بعد كده بتعمل سيف. بعد كده بتشوف طريقة الشحن المناسبة ليك، بتدوس كونتينيو. بعد كده بتدوس كونتينيو، وإن شاء الله بتجيلك في أقرب وقت إن شاء الله. ده المديول يا جماعة اللي بيتباع جاهز بره عندك. أول ما بتروح تشتريه فيه 4 شانل، 4 قنوات. الجنب العلوي بتاعه هتلاقي مكتوب عليه الهاي وتحت مكتوب اللو. الجزء اللي في النص دوت بتوصل معاه ال 5 فولت والجراوند، وتحت بتوصل 3.3 فولت والجراوند. وبعد كده بتحط الاشارات اللي انت عايز تحطها هنا وبتستقبلها من الناحيه التانيه ب 3.3 فولت. يعني تحط هنا 5 فولت وتستقبلها هنا 3.3 فولت. لو حطيت هنا برضو اشاره عندك 3.3 فولت هتستقبلها الناحيه التانيه ب 5 فولت. حطيت لو هتستقبل لو. التوصيل الداخلي بيبقى للمديول ترانزستور البي اس اس 138 مع الاتنين مقاومة ال10 كيلو. دي التوصيلة بتاعتها. عايزين نعمل لها محاكاة بسيطة قبل ما نعمل التجربة العاملة عشان نشوفها. ده الترانزستور معانا والاتنين المقاومة 10 كيلو، وبنحط هنا كهرباء 3.3 فولت، وبنحط الناحية التانية 5 فولت كهرباء ثابت من عندك. وبعد كده بتحط هنا الإشارات اللي أنت عايز تجيبها، مثلا 3.3 فولت والناحية التانية مثلا المتحكم أو العكس. هنا لو أنت حطيت 3.3 فولت هتستقبل الناحية التانية 5 فولت، ولو حطيت هنا 5 فولت هتستقبل الناحية التانية 3.3 فولت. طب هو بيشتغل ازاي يا جماعة؟ هنا على طول الإشارة بتاع الطرف بتاع الجيت البوابة نفسه عليه 3.3 فولت على طول. علشان يشتغل معاك الموسفيت لازم التيار بتاع الجيت يكون أعلى من التيار بتاع السورس. فهنا 3.3 فولت وهنا 3.3 فولت، فالموسفيت ده كده في الحالة ديت ما يبقاش شغال. فأنت هنا أول ما بتحط أي إشارة هاي ب5 فولت هيخرج معاك هنا 3.3 فولت فعلا مظبوط تمام، بس الموسفيت ما بيبقاش شغال. لو حطيت هنا لو على طول بيبقى الناحية التانية لو، وكذلك الناحية التانية لو انت حطيت هنا لو الناحية التانية برضه هيبقى موجود عندك لو. حطيت 3.3 فولت هيبقى عندك 5 فولت. بتشتغل معاك ازاي؟ أول ما انت هنا حطيت لو فالإشارة هنا 3.3 فولت والناحية التانية 3.3 فولت، بس أنا هنا حطيت جراوند. فطرف الجيت دلوقتي أعلى من طرف السورس فبيفتح معاه البوابة. فالموسفيت في الحالة ديت بيبقى عامل زي المفتاح، فوصل لك النقطتين دول بقت كأنها سلك، فتوصل لك الطرف ده كله بقى سالب معاك وخرج الناحية التانية سالب. الناحية التانية بقى بيشتغل ازاي؟ لما بدوس هنا على المفتاح دوت وبدوس معاه جراوند، هنا في قلب الموسفيت من جوه في دايود بيمرر التيار من الموجب للسالب. هنا دلوقتي في موجب وهنا في موجب، بس لما هنا بقى احط سالب مشى التيار اللي كان من هنا الموجب اللي هو 3.3 فولت لناحية السالب. فالتيار دلوقتي بتاع الجيت بقى اعلى من التيار بتاع السورس، فالموسفيت معايا اشتغل على طول وخرج لي، خلى الناحية السالب اللي هنا بقت زي مفتاح على طول، وصل النقطتين دول ببعض كأنهم سلك، واشتغل نفس الكلام بالظبط. نشوف برضو نفس الفكرة عملي بتطبق ازاي عشان نفهم برضو اكتر معانا. ده يا جماعة اللوجيك ليفل كونفرتر. اللي ما شافش يا جماعة الفيديو اللي فات يا ريت تشوفه. وصلنا في الفيديو اللي فات الار تي سي مع الاي اس بي 32 على بروتوكول الاي تو سي. النهارده بقى معانا كمان شاشة ال سي دي بتشتغل معانا على 5 فولت. ما اقدرش اجيب الاشاره بتاعتها على طول من 5 فولت تروح على الاي اس بي، هتحرق معايا الاي اس بي، ما بتشتغلش معايا هو على 5 فولت. هنا الباور سبلاي انا مغذيها من بره ب5 فولت فمش هينفع. فبنعمل ايه يا جماعه؟ بنوصل ال5 فولت الباور بتاع الشاشه عادي جدا،
ال5 فولت بتاعها. البروتوكول الاي تو سي ما بنجيبوش بقى على طول على الاي اس بي، بيروح معايا هنا على اللوجيك ليفل كونفرتر، بيتغذى معايا هنا ببروتوكول الاي تو سي الاس دي اي والاس دي ال. هنشوف طبعا التوصيل اسهل معانا على برنامج الالتيم معانا دلوقتي. بنوصل 5 فولت على الطرف بتاع الباور بتاعه، والناحيه التانية بنوصل الطرف 3.3 فولت، واطراف الداتا معانا بنحطها هنا بتوع ال5 فولت اللي هو الاي تو سي، وبناخدهم من الناحيه التانية ونحطهم على طول على نفس البروتوكول عندنا، وبيشتغل معايا بكل سهوله ال RTC مع ال LCD بدون اي مشاكل معاك على نفس البروتوكول، حتى لو واحد بيشتغل على 5 فولت وواحد على 0.3 فولت. هنشوف التوصيل معانا اسهل على البرنامج الالتيم معانا عشان نوصله على طول. بنفتح الشيت بتاع الكنترول. عملنا المره اللي فاتت التوصيل بتاع ال RTC ال SDA وال SDL، وصلناهم خلاص على المتحكم عندنا. نفتح بعد كده بقى الكومبوننت، وبنجيب ال BSS ترانزستور بتاعنا، نحط بس الكويشن مارك. توضيح بسيط يا جماعه، دلوقتي عايزين بس اقول لكم حاجه. دلوقتي ال LCD هركبها ازاي معايا في المشروع؟ فيها 4 اطراف، فبنيجي على الكارتة من عندنا وبركب معايا السوكت ده. السوكت ده 4 اطراف بين هيدر، بركبه في الكارتة وبوصله هنا معايا من الكارتة للشاشة بقى تتعامل هي مع الترانزستورات في قلب الكارتة نفسها. وبجيب سوكت زي ده دلوقتي كده 4 طرف كابل داتا، وبوصله على طول معايا في السوكت دوت، وبوصل في الناحية التانية الشاشة معانا عشان اعرف امد الكابل بتاعي معايا براحتي، وفي نفس الوقت يبقى متغذي باطراف شكلها كويس. مش هينفع طبعا نستخدم الاطراف اللي بنستخدمها في التوصيل معانا. هنجيب دلوقتي مكتبة البين هيدر ال4 طرف ديت، وهنجيب المكتبات بتاع الاي سي البي اس اس بس معايا، مش هنجيب اكتر من كده. نيجي هنا طبعا هسيب لكم اللينكات بتاع الحاجات اللي احنا نزلناها النهارده، الموسفيت وكده كلها هنسيبها لكم تحت الفيديو. تمام. ده البين هيدر ال4 طرف يا جماعه، نفس الصوره بالظبط اللي انتوا شفتوها من شويه، هسيبها لكم برضو تحت الفيديو. قبل ما نوصلهم معانا نعرف الشاشه يا جماعه عندنا هنا اول الاطراف بتاعتها نبص عليها هنلاقي الجراوند، الفي سي سي، الاس دي اي والاس سي ال. على نفس الترتيب ده عندنا هنحط السوكت الناحيه التانية عشان نعرف نوصله معانا مظبوط. تمام. فهنيجي هنا هنحط الجراوند، بعد كده ال5 فولت، وبعد كده الطرفين بقى اللي هيروحوا للموسفيت نفسه علشان يغير الاشارات بتاعته، نسميهم مثلا هاي ليفل 1 وهاي ليفل 2. تمام كده انا هاخد الاشارات بتاعتي على الموسفيت، ومن الموسفيت هوديها على البروتوكول بتاعنا ال SDA وال SDL وال SCL. تمام. نحط بس هنا النت ليفل. هنحط هنا بقى يا جماعة، هنا ده ال5 فولت، هنحط عليه الإشارة بتاع الهاي ليفل 1، هاي ليفل 1. وهنا الناحية التانية بيروح لإيه بقى؟ ال SDA اللي هو الطرف التالت في الشاشة، ال SDA. تمام. على البروتوكول عندنا على طول. هاخد ده كده معانا كده كله كوبي، كنترول في. ده بقى هيبقى اسمه هاي ليفل 2 هي ال SCL، الناحية التانية ال SCL على نفس التوصيلة بالظبط. تمام. بس يا جماعة ده نفس التوصيلة اللي احنا هنعملها النهاردة، هي دي اللي احنا وصلناها معاكم عملي دلوقتي. تمام. الفيديو الجاي ان شاء الله هحاول اسرع شوية في السيماتيك علشان نحاول ننجز فيه بقدر الامكان، علشان ما نأخرش نفسنا اكتر من كده في السكيمة، عشان بصراحة في شغل كتير لسه عايزين نتكلم عنه. فأي حد عايز يسأل عن أي حاجة يا جماعة يسيبها لنا تحت في الكومنت، ونشوفكم الفيديو الجاي إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.